السلام عليكم. بالنسبة للدرس الثاني لدينا نونويو لا ماس إي لينيرجي، النواة، الكتلة والطاقة. إذا بداية غادي نشوفوا علاقة إينشتاين ثم تكافؤ الكتلة والطاقة ليكيفالونس ماس إنرجي. إذا بداية عندنا علاقة ديال إينشتاين هي E إيكالا إم سي كاري، إم فمربع سرعة الضوء، حيث E يمثل طاقة التي تمتلكها أو يمتلكها جسم لديه كتلة عندما تكون لديه سرعة، أو عندما تكون لديه سرعة ماذا؟ الضوء. إذا هذه طاقة وحدتها ماذا؟ الجول. M هي كتلة ديك البارتيكول أو كتلة الجسم، إذا الكتلة وحدته الكيلوغرام. ثم C هي سرعة الضوء. ثم سنمر إلى وحدات لقياس الكتلة، يعني وحدات جديدة لقياس الكتلة، ثم لقياس الطاقة وحدات جديدة. بالنسبة للطاقة لدينا الميجا إلكترون فولت، ميجا إلكترون فولت. فواحد ميجا إلكترون فولت كم يساوي من إلكترون فولت؟ هو 10 أس ماذا؟ أس 6 إلكترون فولت. ثم لدينا واحد ميجا إلكترون فولت كم يساوي من الجول؟ إذن يساوي 1.6 في 10 أس ناقص 13 جول. إذن هذه هي العلاقة التي تربط الميجا إلكترون فولت بالجول. أما بالنسبة للكتلة فلدينا unité du masse atomique، وحدة الكتلة الذرية، بحيث واحد unité شحال كتساوي من الكيلوغرام، اللي هو وحدة الكتلة اللي كنعرفو، تساوي 1.6 ضارب 10 أس ناقص 27. إذا هذه بالنسبة لليونيتي. ثم انطلاقا من هذه القيم وهذه العلاقة، عندنا هذه العلاقة يعني واحد أونيتي فكيساوي 931.5 ميجا إلكترون فولت على مربع سرعة الضوء. إذا هذه العلاقة مهمة كنخدمو بها. الآن سنمر إلى النقص الكتلي ثم طاقة الربط بالنسبة للنواة. بالنسبة للنقص الكتلي اللي هو الديفو دو ماس ديال واحد نوايو فكنرمزو ليه بدلتا ام. إذا حنايا شباب ملي كتكون عندنا واحد إكس، واحد النواة، واحد النوايو عندها أ وعندها زد، اش يكون أ قلنا هو عدد النوايات، والزد العدد الذري أو العدد البروتونات، ثم ان اللي هو أ كنقصو منو زد فهو عدد النيوترونات. فهاد الزد حتى هو كيعطينا النومبر دو بروتون. إذا هذا النومبر دو نيوكليون، هذا النيميرو أتوميك، عدد الذري ولا عدد البروتونات، ان كيعطينا عدد النيوترونات. إذا هذا السمبول نتاع النواة أ و زد راه باينين. دابا كيفاش كنحسبو الديفو دو ماس؟ إذا الديفو دو ماس كيتحسب بهاد العلاقة دلتا ام، هو زد اللي هو عدد البروتونات اللي عندنا في النواة كنضربوها في كتلة بروتون واحد، كنزيدو ليها أ موان زد، كنضربوها في كتلة نوترون واحد، وكنقص منها كتلة ديك النواة اللي هي إكس، اللي هي زد ام بي. أ موان زد شباب هو ان زائد ان فوا ان ناقص ام ديال هاد إكس. دونك هذا هو دلتا ام كيتسمى الديفو دو ماس. دابا غادي نشوفو لينيرجي دو ليزون، طاقة الربط بالنسبة للنواة. بالنسبة لطاقة الربط
بالنسبة للنواة. إذن هاد لينيرجي دو ليزون الرمز ديالها هو او ال، فاشنو كتساوي؟ هي دلتا ام اللي هو الديفو دو ماس كنضربو في مربع السرعة اللي هو هاد دلتا ام اللي حسبنا ديجا. إذن شنو هي لينيرجي دو ليزون؟ هي الطاقة اللي خصني أنا نعطيها للنواة باش أنني نفصل المكونات ديالها، المكونات ديال النواة اللي هما بروتونات ونوترونات. دونك كنعوضو دلتا ام بالتعبير ديالها اللي هو زد ان بي بلس ان فوا ان موان ان ديال اكس سوما فوا مربع السرعة. إذن هذا هو او ال، هي إنرجي دو ليزون. إذن بالنسبة لطاقة الربط، طاقة الربط بالنسبة للنووية لينيرجي دو ليزون باغ نيوكليون كنرمزو ليها بهادي. حنايا عندنا لو نويو، هاهي هاد النويو شنو كيكون فيها؟ كيكونو فيها بروتونات وكيكونو فيها نوترونات، والعدد ديالهم كاملين العدد ديالهم هو ا. دونك بروتون كيتسمى نيوكليون والنوترون كيتسمى نيوكليون. دونك شحال من نيوكليون عندي انايا؟ عندي ا ديال النيوكليون اللي هما زد ديال البروتون او ان ديال النوترون. دونك ا اشنو هو زد بلس ان. حنايا دابا هاد لينيرجي هادي اللي هي طاقة ربط بالنسبة للنوايا، لينيرجي دو ليزون ديال النوايو، هي اللي كنمنحو او كنعطيوها للنواة باش نفصلو المكونات ديالها وهي في حالة سكون تبقى في حالة سكون. دونك شحال من نوايا عندنا ا، دونك شحال غتاخد كل نوايا، كل نوايا شحال غتاخد كل وحدة. كنقسمو هاد لينيرجي اللي هي لينيرجي توتال اللي عندنا اللي كنعطيو النواة كاملة، كنقسموها على عدد النوايات اللي عندنا. دونك القاعدة هي هادي او ال كنقسموها على ا، وهادي كتعطينا لينيرجي دو ليزون باغ نيوكليون. إذن هاد طاقة الربط بالنسبة للنوايا كتعطينا واحد الفكرة، هي أن كل ما كانت كبيرة كتكون النوايا أكثر استقرارا، كتكون النوايا أكثر استقرارا. إذن بالنسبة للتحولات النووية رياكسيون نوكليير، غادي نشوفو لينيرجي ديال واحد تفاعل أو تحول كيميائي. إذا كما كتلاحظو عندنا واحد إكس أن بلس إكس دو عطاتنا إكس تروا بلس إكس كاتر. هنايا راه قوانين السولوجية راه منحافظة أو يعني راه محترمة هنايا، بمعنى أ أن بلس أ دو كيعطينا أ تخوا بلس أ كاتر، زد أن بلس زد دو كيعطينا زد تخوا بلس زد كاتر. إذا هادو راه كيكون هنا واحد الانحفاض حسب صودي. إذا أ أن بلس أ دو كيعطينا أ تخوا بلس أ كاتر، وهادشي بالنسبة لزد. زد أن بلس زد دو كيعطينا قلنا زد تخوا بلس زد كاتر. دابا لينيرجي ديال هاد التحول هي هادي كنحسبوها بدلتا او، لينيرجي دو لا ترانسفورماسيون نيوكليير. كنعبرو عليها بالعلاقة التالية، دلتا او تساوي دلتا ام فوا سي او سي 2. هاد دلتا ام راه ماشي هي دلتا ام اللي شفنا في الأول، أطونسيون. هاد دلتا ام هكدا كنحسبوها، كنديرو لا ماس أولا لا سوم ديال لا ماس دي برودوي. شنو هما لي برودوي؟ هما النواتج ناقص لا سوم ديال لي ماس نتاع لي رياكتيف متفاعلات. وكنسدو هاد القوس هاد
القوس اللي حلينا هنايا ضارب سي أس 2. إذا كتلة النواتج ناقص كتل المتفاعلات و سي أس 2. دونك إلا جينا نطبقوها هنايا تساوي النواتج الكتل ديالهم. شكون هما النواتج بعد؟ عندنا إكس 3 و إكس 4. دونك غنديرو الكتلة نتاع إكس 3 بلس الكتلة نتاع إكس 4 اللي هما النواتج، و كنقص منها الكتل لي رياكتيف المتفاعلات هما هاد جوج ناقص الكتلة نتاع إكس 1 ناقص الكتلة نتاع إكس اللي هما رياكتيف، وهنا ضارب سي أس 2. وهاد الكتل هادو راه كيكونو عندنا بلونيتي، وهنايا هاد سي أس 2 هي، ومنساوش هاد لونيتي راه عندنا القيمة ديالها. إذا هنا كتكون عندنا واحد النتيجة بلونيتي، وهاد لونيتي كنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 931.5. إذا هاد النتيجة كنضربوها في 931.5 ميف على سي أس 2 فوا سي أس 2. هاد سي أس 2 هي كنختزلو مع سي أس 2 شنو كيبقى عندنا في الأخير؟ النتيجة بالميف. طلبو منكم تحولوها، كتبقى عندنا النتيجة بالميف. طالبين منا نحولوها للجول، راه غنحولوها. ما طلبوش منا غادي نخليوها بالميف. إذا غادي نديرو واحد التطبيق. إذا بالنسبة لواحد التطبيق عندنا الكربون هنايا 14، يعني الكربون 14 المشع أثناء التفتت يتحول لمدى الأزوت اللي هو أكثر استقرارا بلوس ستابل بلوس واحد البارتيكول نتاع الإلكترون. دونك هنايا هاد النوع التفتت فهو بيتا موان. مزيان. إذا حنايا غادي يطلبوا منا نحسبوا الطاقة الناتجة، يعني دلتا أو خصنا نحسبوها دلتا هي. إذا غادي نطبقوا القاعدة. شنو هي دلتا ام فوا مربع السرعة. مزيان. دونك تساوي دلتا ام. اشنو قلنا؟ كنديرو بحال هكا الكتل ديال النواتج ناقص الكتل ديال المتفاعلات فوا سي أس 2. هنا المتفاعلات، هنا النواتج. مزيان. دابا عندي النواتج شحال هما؟ هادو كيتسموا النواتج، وهذا متفاعل. هذا النواه. دونك غادي ندير الكتلة ديال الأزوت زائد الكتلة ديال الإلكترون ناقص الكتلة ديال الكربون. ضارب سي أس 2. من بعد غادي نجي نعوض كتلة الكربون. كتلة الأزوت راه عطيتها لكم هي 13.9992 زائد كتلة الإلكترون هي 0.0005 ناقص كتلة الكربون هي 13.9992 الكل فوا سي أس 2. دونك غادي نجمعو هادو ونشوفو شحال غادي يعطيونا. دونك 13.92992 زائد 0.005 ناقص 13.999. إذا عطاتنا ناقص 2 في 10 أس ناقص 4 أونيتي. دابا غنضربو في هاد سي أس 2 هاهي. إذا هنا عطاتنا ناقص. لماذا؟ لأن دلتا أو تقدر تكون موجب، تقدر تكون سالبة. إذا تقدر تكون تساوي صفر. مزيان. دابا هاد لونيتي هادي اللي خرجت لينا فهنا غنمشي نعوضها بالتعبير ديالها هو. دونك تساوي ناقص 2 في 10 أس ناقص 4 ضارب 931.5 ميف على سي أس 2. وهاد سي أس 2 غنكتبها هي.
دونك كنلاحظوا بان CO2 نختزلوا بها، دونك النتيجه في الاخير غتخرج لنا بالميل. دونك النتيجه اللي خرجت لي انا في الاول غادي نضربها في 931.5. نشوفوا واش عطاتنا. هي 0 ناقص 0.1863 ناقص، قلنا لأنها تقدر تكون موجبة تقدر تكون سالبة، وهنا خرجت لنا هنايا الطاقة الناتجة هي سالبة. ولكن كيجي واحد السؤال من بعد كيسولك على الطاقة المحررة. اسمع مزيان، الطاقة المحررة كيفاش كنحسبوها؟ إذن الطاقة المحررة يعني أو ليبيغي، أو ليبيغي ديال القيمة المطلقة ديال دلتا ان. داكشي اللي خرج لك في دلتا وكدير لها القيمة المطلقة. إذن هي 0.1863 ميل، يعني كتحيز ديك الناقص. إذن هذه هي الطاقة المحررة، لأن الطاقة المحررة أو ليبيغي فهي مقدار موجب. دابا غادي نشوفو الانشطار النووي، يعني في لا فيزيون نوكليير. عندنا واحد الأورانيوم. أشنو هو بعدا الانشطار؟ واحد التفاعل نووي محرض، يعني كيتدخل فيه هنايا الإنسان، محرض يتم تحريضه، يتم قذف ذرة أو نواة كفاية، عفوا نواة ثقيلة يتم قذفها بنوترون حراري. فهذه النواة فهي ثقيلة، ولكن عندما يتم قذفها بنوترون تنقسم إلى نواتين خفيفتين. إذا هنا عندنا المثال ديال هذا الأورانيوم عندما يتم قذفه بهذا النوترون الحراري فيتحول إلى إي، هي 131، وعطانا في الزد 53 ديال هنايا اليودور، زائد إيكغيك عندها 99 وهنايا زائد واحد العدد ب من النوترونات. إذا المطلوب منا أننا نحسبو هاد ونحسبو هاد ب، يعني كم من النوترون سيتحرر عند انشطار هذه النواة اللي هي نواة الأورانيوم. إذا هنا سنستعمل للوا دسودي. إذا شنو كيقولوا للوا دسودي هنايا؟ عندنا 235 زائد هنا شحال هو واحد، شنو كيساوي السهم، يعني بحال قلنا تساوي 131 زائد 99 زائد ب ضارب واحد يعني ب. نرجع هنايا للزد نحفظ زد زائد شحال زيرو يساوي 53 زائد ب في صفر يعني صفر. وهكذا غادي نحسبو لتحت و ب الفوق. دونك 235 زائد واحد هي 236، 99 هي 200 هنايا و30 زائد ب، هنا 92 ناقص 53 فهي دونك هنايا ب هو 6 و هي 39. إذا هنايا هنايا 39، وكم من النوترون سيتم تحريره؟ هو 6 نوترونات. إذا بالنسبة إلى طلبوا منا نحسبو دلتا أو الطاقة الناتجة ديال التفاعل، فهي دلتا ام فوا سي او سي 2 افيك دلتا او هي دلتا ام قلنا هي كتل النواتج ناقص كتل المتفاعلات مضروبة في سي او سي 2 مضروبة في سي او سي 2. إذا كتلة النواتج عندنا هنا شحال من ناتج؟ واحد جوج ثلاثة. إذا غادي نديروهم هنايا. إذا هي كتلة إي يدور زائد كتلة إيكغيك زائد 6 فوا كتلة النوترون ناقص كتلة الأورانيوم ناقص كتلة النوترون.
إذا هاد القيم كنعوضوهم. هنا ممكن نختزل بواحد، اختزلنا بواحد غيبقاو عندي هنا خمسة. وبالتعويض كتل هاد المتفاعلات والنواتج نضربو في لونيتي ديال القيمة ديالها اللي هي باينة 931.5 ميف على CO2 باختزال CO2 غتبقى عندنا النتيجة بالميف. إذا لقيناها موجبة أنا مزيان. لقيناها سالبة راه كذلك النتيجة ديالنا راه صحيحة، لأن دلتا أو تحتمل ممكن أننا نلقاوها إشارة موجبة أو لا سالبة، يعني تفاعل ماس أو ناشر للحرارة.